قابلت ناس واجدة من مختلف الجنسيات ومختلف التخصصات ومختلف العقليات. كنت مفكر منو أكثر 3 أشخاص أثروا فيا. أكثر حاجة تأثر فيك في السفر هم الأشخاص اللي تقابلهم. الأشخاص هذوما هم اللي ممكن يخلوك تحب بلاد، يسيبوا أثر معاك يبقى طول عمرك، وهم نفسهم مش فاطنين للشيء هذا، أو ممكن يخلوك تكره بلاد كاملة. كنت محظوظ أني قابلت ناس واجدة فوق مما تتصوروا، نتذكرهم بالخير. في الفيديو هذا حنذكر لكم أكثر 3 أشخاص عندهم ذكرى مميزة. خلونا ناخذوهم بالترتيب الزمني. في نهاية سنة 2017 زرت كمبوديا لأول مرة. في العاصمة بنوم بين تعرفت غادي على شخص ياباني قرر انه يسيب كوكب اليابان العظيم عشان يعيش كمغترب في دولة بسيطة اسمها كمبوديا. تاتسو الياباني هذا من لما كان طفل عمره 4 سنوات بدأ يلعب في المصارعة الرومانية، وشوية شوية بقى يكبر عنده حلم، واللي هو انه يبقى اقوى مصارع في العالم. لكن لما وصل عمره 15 سنة كان يتسلق على شجرة وطاح من على الشجرة تكسرن رجليه الاثنين، فأسعفوه رجال الإنقاذ التابعين للمطافي، ولأن احترمهم وأثروا فيه بعد ما كمل الثانوية قرر أنه ينضم للمطافي، وقدر ينجح معهم وقدر ياخذ المركز الأول لرجال الإطفاء في اجتياز الحبال على مستوى اليابان. ولكن مع هذا كله ما كانش يشعر بالرضا. I was not satisfied علاش؟ because I wanted to be a top wrestler. فرد للمصارعة، بس ما كانش قادر يوفق بين المصارعة وبين المطافي، فقرر انه يسيب المطافي عشان يكمل في حلمه المصارعة. وفعلا قدر يوصل مراحل عالية فيها، لكن للمرة الثانية صار معاه إصابة أذاته في رقبته وصار معاه فتق، بس استمر في المصارعة وخذ المركز الأول على مستوى جامعات اليابان. ولكن مع هذا كله بسبب الإصابات اللي عنده كان عارف هو إن مهما بذل مجهود قدراته حتبقى محدودة. My abilities are limited. ففعلا اعتزل المصارعة ورد للجامعة وكمل الدراسة وتفوق فيها عشان يقدر ياخذ المنحة المالية متاعت التفوق اللي تغطي تكاليف الدراسة. وفعلا دار الشيء هذا وقعد المركز الأول على دفعته 4 years in a row. وتخرج من الجامعة واشتغل مع شركة يابانية. بعد فترة سافر معهم للفرع متاعهم في كمبوديا. اشتغل غادي لمدة سنة، ولكن بعد سنة الشركة هذه سكرت وردت كلها لليابان ما عدا شخص واحد، تاتسو أصر انه يبقى في الدولة البسيطة هذه كمبوديا، لأنه حس نفسه في وحدة من مراحل حياته اللي هي مرتبطة بالمكان الجغرافي هذا كمبوديا متفوقش، فقرر انه يبقى في كمبوديا. فأسس شركة اسمها زاب، ودار مشروع تاني لتدريس الفنون واللغة الإنجليزية للأطفال اللي ما عندهمش الحظ انه يحصلوا تعليم كويس. علاش خطر عليه تاتسو اليوم؟ لأن الشخص هذا شفت فيه الأسرار والطمع في التفوق. خطين تحت كلمة الطمع هي كلمة سيئة خلينا نقوله، ولكن لما تربطها بالرغبة في النجاح، في انك وين ما انت موجود لازم تعطي احسن ما عندك وانك تترك البصمة متاعتك. فكانت واحدة من الشخصيات اللي مستحيل اني ننساها. تمام، نمشوا للشخص الثاني. في بداية سنة 2018 زرت مدن واجدات في اندونيسيا، واحدة منهن كانت جزيرة لومبوك. وقتها قررت ان جزء من وقت اللي حنبقى فيه في لومبوك اني نسكن فيه ليلتين عن طريق برنامج اسمه كاوش سيرفينج. التطبيق هذا هو عبارة عن منصة تربط بين الناس اللي مهتمة بالسفر وبالثقافات المختلفة، بحيث ان الشخص يقدر يستضيف المسافر مجانا في بيته. فالحقيقة انه هو سكان البلاد يستعملوا في المنصة هذه الكاوش سيرفينج عشان يسافروا العالم وهم في حوشهم. يا سيدك ابو السيد راح على وصل للجزيرة ومشيت عند الشخص اللي بيستضيفني اسمه إيرجي لقيت عنده ضيف واحد آخر حتى هو، واللي هو شاب ماليزي وصل عنده قبلي. المهم قعدنا شوية نتكلموا ونسأل فيه على الجزيرة وين الأماكن الجميلة اللي نقدر نزورها. فاقترح علي كم مكان، واحد منهم كان جبل موجود في الجزيرة معروف عندهم، وفي مسار مشي جميل جدا تقدر تصعده وتشوف منظر جميل من القمة. واقترح علي اني انا والماليزي ناخذ الموتو متاعه ونمشوا بيه المشوار هذا. جميل. صاحب الموتو هذا انا تعرفت عليه اليوم، والشاب الماليزي اللي وصل قبلي هو عبارة عن انه وصل قبلي بيوم بس، يعني نحن ما نعرفوش، ومع هذا عرض علينا انه يقدم لنا الموتو متاعه. المهم مشينا مسافة 2 بالموتو بالموتو، وانا قاعد نسوق ومناظر طبيعية على اليمين وعلى اليسار، وخشينا على المناطق الريفية وقربنا من الجبل. فالفترة هذيك في اندونيسيا هي الفصل الممطر اللي هو يقولوا لها الويت سيزون،
فالارض فيها ميه وطين والحبشتكلات هذين، وانا للامانه كنت نجري بسرعه عاليه، ففجاه شفت قدامي حفره وطين. فعندي خيارين، يا اما اني نستعمل المكابح عشان نحاول نهدي السرعه، ووقتها احتمال كبير اني حنزلق وحنطيح او نطيحه لان احنا شخصين طبعا. اما الخيار الثاني اني نكمل بالسرعه متاعتي ونخش في الحفره، وقتها احتمال كبير ان نطيره. هي عباره عن لحظات، ما فيش وقت اني نفكر اصلا. انا هديت السرعه ونازلك في الطين ونخشوا في الحفره، ويصير الخيارين الموت وزرق ونحن طرنا. الاصابه كانت قويه، التموا علينا سكان القرية وشلونا لمستشفى الطوارئ، فبسبب قوة الإصابة ما نقدرش نتحركوا نحن، واضطرينا أن نبقوا في القرية هذاك اليوم ونباتوا فيها الليلة. أجرنا غرفة والغينا أي مخطط ثاني عندنا. فأنا لازم تو نتصل بالشخص اللي هو كان مستضيفنا في الجزيرة وعطانا الموتو متاعه. الموتو الحمد لله ما صار له شيء، شوية خطوش بسيطة، لكن الإصابات هي صارت لنا نحن، لكن لازم نطمن صاحبنا طبعا. فاتصلت بيه فقلت له يا إرقي رانا درنا حادث قوي وزرقنا بالموت. فالراجل انفجع، فخاف علينا من جدة يعني، وما سألش أبدا على الموتو متاعه. ولما روحنا للمدينة وشفنا إرقي شالنا للمستشفى عشان نغيروا على الجروح، كان آخر همه إنه يشوف الموتو متاعه ولا شن صار له. فالمواقف هذه تعلمك حاجات وجدات. تعلمك اولا الثقه، ان الشخص هذا امن علينا وهو ما يعرفناش وعطانا حاجته، وما هو الشخص عبيط ولا هبل. ناس واجده قابلتهم بالطريقه هذه يتعاملوا، سواء في اندونيسيا بالذات، ناس واجده ابهروني بالمواقف هذه في دول واجدات. ثانيا ان كيف الشخص كانت رد فعله لما علم ان درنا حادث بالموتو بتاعه، مع انه فعلا من حقه هو انه يطمن على الموتو ويسأل عليه، ولكن المواقف هذه تسيب ذكرى طيبه عند الشخص. اوكي خلينا نخشوا على الشخص الثالث. في بداية السنة هذه، السنة الجميلة 2020، كنا في البرازيل في مدينة اسمها جيريكواكوارا. وصلنا للمدينة وبنبقوا فيها يومين بس، وفعليا بعد المدينة هذه عندنا طيارة من مدينة أخرى عشان نمشوا بيها لساو باولو. فالوقت ضيق والجدول متاعنا مضغوط، ونبي نستمتعوا باليومين اللي عندنا في جيريكواكوارا على قد ما نقدروا. فأول حاجة بيديرها الواحد إنه لما يوصل للمدينة يعرف اللوجستيات متاعتها، كيف حيكون التنقل متاعه عشان يقدر يدير الجدول الزمني. والسبب إن المطار اللي بنمشوا منه بعيد واجد من المدينة هذه، فعليا ياخذ منا ممكن حتى أكثر من 24 ساعة مواصلات بس عشان نوصلوا للمطار. فبالصدفة لما وصلنا شفت زي المكتب أو بيت، هو طالع منه شخص أجنبي هيك. فسألته، طلع شخص هولندي مقيم في المدينة وعنده خبرة كويسة فيها. قلت له أن الطيارة الفلانية نبي ناخذوها وكيف المواصلات بتكون عشان نمشوا للمطار. قال يعطيني رقمك الواتساب تريحوا الليلة وبكرة الصبح حنرسل لك التفاصيل كاملة. عليت رقمي الواتساب ونسيت الموضوع أنا. المهم في الصبح داز لي رسالة طويلة، يعني واخدة مش أقل من 10 دقائق ويكتب فيها بالتفصيل. أعطاني خط السير متاعنا ومجموعة المواصلات اللي حناخذوها عشان نقدروا نوصلوا للمطار، وفي نفس الوقت أعطاني خيارين، يا أما نحجزوا كل وحدة فيهن بنفسنا، يا أما المكتب اللي هو يشتغل فيه أو المكتب اللي هو فعليا مكتب زوجته تحجز لنا زوجته، ولكن وضح لي ان الاسعار حتفرق. هذه الاسعار اللي لو نحن نحجزوا احنا، وهذه الاسعار مع العمولة اللي حتاخذها زوجته لما يحجزوا لنا. فهو كان واضح وصريح معنا. ونحن بما ان نسافروا لاماكن واجده في البرازيل ونديروا في نشاطات واجدات، قاعدين مسافرين بميزانيه محدوده، والواحد كل ما يوفر كل ما يكون احسن. بس الشخص هذا تطوع انه يساعدنا عشان نحجزه، وكان يدفع بينا باتجاه ان نحجزه بنفسنا، مش ان نحجزه من عندهم في المكتب. قعدت متابع معنا موضوع الحجز لمدة يومين، مش لرغبة انه يسوق لزوجته، يعني انا بحكم اني خلطت ناس واجدة من اماكن مختلفة وعقليات مختلفة، نقدر نحكم على الشخص اللي قدامي اذا هو صادق او اذا يبي مني مصلحة. فالهولندي هذا قال لنا ان لقاه مكتب اخر واللي هو مكتب رسمي عشان نقدروا نحجزوا منه التذاكر متاعتنا وبدون عمولة. وفعلا رافقنا للمكتب هذا وقعد يومين متابع معنا الموضوع، وفوقها ساعدنا نلقوا شقة للإيجار. شوف أنا ما نحبش التعميم، لكن لو شفت الحركة هذه من بعض الجنسيات مش حنستغرب، لأن في بعض الجنسيات معروف عليها الجدعنة، الصالح والطالح في كل مكان. لكن من شخص هولندي أنا استغربت، لأن أغلب الأوروبيين عمليين جدا وما يعطوكش الوقت متاعهم إذا هم ما يعرفوكش كويس، إلا لو كانت في مصلحة عندهم من الموضوع هذا. فما بالك إذا كان الشخص هذا زوجته هي أصلا تشتغل في الشغلة هذه وبمقابل، تخيل معي الموضوع. فنحن كنا عبارة عن مجرد مسافرين، فنحن لا نسعى أن نستغلوه. في نفس الوقت إذا هو الشخص هذا مش موجود أن يقدم الخدمات هذينا، كنا حنبحث بروحنا وحنلقوا النتيجة نحن. لكن هو كان مصر أن يساعدنا، هو بس كان يساعد لغرض المساعدة، وهذه كانت حاجة لطيفة جدا. وفعلا اليوم اللي كنا حنسافروا فيه من المدينة جيناه في الصبح وشكرناه، وقررنا أن نشاركوهم بأكلة تقليدية من عندنا. فطيبنا لهم وقتها شكشوكة ليبية على الصبح، فطرنا كلنا مع بعضنا وودعناهم. الناس اللي تكلمت عليهم في الفيديو هذا هم عبارة عن 3 بس،
من مئات الناس اللي عقبوا معايا ذكرى طيبة. لو ندير وثائقي كامل نذكر المواقف اللي مريت بيهم والناس اللي قابلتهم والناس اللي أحرجوني، الوثائقي أو الفيديو هذا ما يسدش. وأنا عارف أن هم ما ينتظروش مني في كلمة شكر. في منهم عارفين روحهم كويس، وفي منهم مش على بالهم إن عقبوا معايا الأثر الطيب هذا. أصلا في مصطلح إنجليزي نحبه وهو يقول لك إنك you make my day، إنك لما أنت تدير حاجة نزيكة، حاجة لطيفة اوكي، تصنع يوم الشخص هذا، تأثر في يومه. لكن فعليا في ذكريات مش بس تصنع يومك، في ذكريات تصنع رحلتك وتسيب أثر طيب يستمر معك مدى حياتك. في الأخير نبي منكم حاجة، أكيد شفتوا السلسلة هذه اللي هي توب 3. نبي نعرف شنو أكثر مواضيع عندكم فضول أو عندكم رغبة تعرفوا عليهم أكثر، بحيث إن نحكي عليهم في السلسلة هذه. اكتبوا لنا في التعليقات. سلام.